السفنجات دي جايبينها؟ يا اخوان حالات وين؟ اهم شيء انا ورا قبل حالات اهم وين؟ شيء. ايوه، اقول شنو الفنانين يا الله؟ والله الفنانين، شكلي ده شكل زول فاطر. الله اكبر، ما في كلام يا الله يديك العافيه، الله يخليك بس، الله يبارك فيك. اهم حاجة نحن ننظف التوحد. قلوبنا ونقبل بعض، نقبل بعض زي ما كنا زمان. لسه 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 لسه. حسنا، وريها شغالين بيدينا دي ميديا جنرال هندي ما جاب. تمام، ما شايف ده قال لهم. لا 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 لا. ومرة ثانية بحيي وبهني القوات المسلحة السودانيه. الله يا الله. دمتم ذخرا وفخرا لنا، وتحية للشعب السوداني الباسل الصامت الصبور. الحاجة الايجابية انه نحن رجعنا السودان القديم، القلب الواحد، الاخوان، القلب القومية النظيف. تنتصر. القومية تنتصر. نحن بالمناسبة نحن فقدنا حاجات جميله، اتمنى انه نقدر نرجعها ثاني زي ما كانت زمان. فخر السودان في كل مكان انه ود السودان وابن الوطن كان حاضر في اعمار البلد، وكان حاضر في عمل الخير من اجل الاخر، وكان الانسان قبل ما يكون فنان.